يا سي علي. هي قالت لا. يا سي علي، مش هي وحدها، راهي مع اختي اللي تكلم عليها، راهم الزوز. ها؟ الزوز. شنو؟ اي. اختك ومرتك؟ اي، الزوز. يا ودي ايش تحكي يا راجل؟ اي، نحكي في والله الصحيح. ايش نقول لك، ذا تربيتوا به انتوما وماشي هاي في هذاك دمكم. هو، هاي. والشيء اللي تعرفوه تعرفوه هاي. انتوما، انا ما نعرفوش. صحيح. انا كان جيت نعرفه ونتبع فيه الحكاية هذه راني قاعدة معاك. صحيح. انا سي علي. شنو هي أمه. حكاية انت واخته هذه؟ ايه سي علي، اسمعني، ايش نقول لك حاجه، اللي يحكي فيه كله غلط وماهوش صحيح. ايه هو ما جالك في بالك خايف انا مش منك. عرفت اللي هو وذاني تبع فيه امه واخته. هاي. اخته بعد العرس ب3 ايام قالت لي انت تهبط الميدان، قلت لها انا ميدان هبط فيه. ميدان، انا ميدان. ميدان الشيء اللي عملوا فيه. انا شيء وانا ميدان. يخدموا. تخدموا فيش؟ لا لا، بشوية بشويه، في لحظة يتكلم حد. تخدموا شنو في الدعاره هذه؟ آه. شغل يشتغلوا. انا ما خدمتش فيها، هي قالت لي بعد 3 ايام من عرسنا راه. اي. قالت لي انت توا ça y est وليتي كيف هيا شنو اهبط. وليتي كيف كيف؟ يعني انا ما عادش وليت بنيه، وليت مدام. أه؟ قالت لي انت توا ça y est. تقول انت معناتها. اي، قالت لي توا ça y est انت اهبط الميدان، قلت لها انا ميدان. اي. قلت لها ميدان شنو؟ قالت لي اهبط اخدم، قلت لها شنو الخدمة؟ خي راجلي ما قاليش برا اهبط اخدم وانت تقولي لي اخدم، انا نمشي بنيتي يا اخي. بعدك حماتي شدتني قالت لي يا رو هكا وهكا وهكا. يا رمزي. نعم. يا هاي طلعت اختك قالت لها هبط تخدم. هذا حديث يا سي علي. اخته وهما الشيء مازال لا قلت انت توا. سي علي. انت بيدك قلت هي واختي. الزوز قلت لك. اما حاجة واحدة سي علي. أي. امي تخليها على جنب ما تجبديش. راس العصابة ذيك. راس العصابة تنجم لي في كروم. هذيك تحب تطفي طفي وذيك ولا تحب تعرفيها واش دارت عليك، واش درقت عليك، واش دليتك. شرقت علي وين؟ شرقت علي في القهوة أي. الكحله. بالله يسكت خير. نسكت فضحت خير. روحك هيك بالفارغ راه، ولا فضحت روحك بالفارغ. هاي. اه. كرهت النهار اللي عرفتك فيه انت وامير. كي نشوف انا اختك راهي اختك ماهيش ما اختي. نعرفش أنا. حتى واحد، انا في حياتي نعرف كيف؟ امي وروحي. باهي. ما نعرف حد، وخويا الكلمة عليه معاقل تو نجم ريتي تو نجيبه ويقول صحيح ولا انا نكذب. تتكلمي وتحلي في فمك. ماني قلت لك ماشي، مش شيء ماشي في دمكم انتوما. هاي ما لقيتيني نخدم كل بيه. شيء عندكم. باهي شوف يا هدى. أخوي. انت تعرف على جابك الليلة ولا؟ انا ما نعرفش. جابك في موضوع البنية، حاب يعرف بنيه بنت ولا؟ مادام والله. عاد الجماعة الكل في الميدان. ماذا بيه يعرف. باهي سي علي.